السلام عليكم الاصدقاء ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبدا هاد la vidéo ما تنساوش ديروا like و subscribe la chaîne YouTube باش يوصل الفيديو لاكبر عدد ديال الناس ويستافدوا حتى هما. تخيل معايا اول نهار ديال الدخول المدرسي، كتمشي للمدرسة او الجامعة وكلشي كيشوف فيك وكيقول هاد خونا داخل ب style جديد. اليوم غادي نعطيكم اسرار اللبس اللي غيخليكم تبانوا ناضيين في 2026 وبافكار سهلة مناسبة. واول حاجة غادي نبداو بها وهي السراول. انا خصيصا كنصح بال jean ال boyfriend، باقي طالع في الموضة، كيعطيك واحد ال style اللي كاجوال، ماشي مزير بزاف وماشي واسع بزاف. تقدر تلبسو مع شي تريكو اللي بيض ولا كحل وتزيد شي سبرديله اللي بيضة وانت style بلا ما تكلف راسك. ثاني سروال وهو الكارغو، هذا واخا جاي من style عسكري ولكن واسع ومريح، فيه جيوب كبار وكيعطيك اطلالة casual sport، مناسب مع شي جاكيطه اللي خفيفة وشي سبرديله اللي كلاسيك. دابا نمشيو لواحد الحاجة اللي ضرورية وانا خصيصا كنهتم ليها بزاف، وهي تريكوات les t-shirts. Les t-shirts البيضين والكحلين ديما كلاسيك وما عمرهم غادي يطيحوا من الموضة، وحتى الالوان الزاهيه بحال الزرق السماوي، الخضر الخفيف، وحتى الوردي راه حتى الرجال كيلبسوه، كلهم داخلين في الموضة. واللي بغى يبان style اكثر يقدر يلبس غير les t-shirts simples اللي ما فيهم لا design لا لوغو. ومن بعد كاينين السبرديلات ال Air Force، هذه هي الملكة ديال السبرديلات بالنسبة ليا، كتمشي مع اي حاجة تقريبا، وزيد عليها شي سبرديله كحلة كتعطيك واحد style classe وعملية في نفس الوقت. ولكن هنا خصنا نوقفوا واحد شوية، حيت ال style ماشي غير حوايج. وواحد الحاجة ديما كنأكد عليها، راه النظافة الشخصية هي الاساس. ديما شعرك يكون مرتب ونظيف، الريحة ديالك زوينة، ظفارك مقصوصين وزويونين حتى هما. وبلا ما نوصيك السبرديله ديما تكون نقية، تقيسرات حتى هما نقيين، حيت راه الا ما كنتيش نقي تيقوني راه واخا تلبس اغنى ماركة في العالم والله لا جات معاك. ودابا اجي نقول لك الهضرة بصح والحقيقة اللي بزاف كينساوها، الحوايج، ال jean، ال cargo، تيشيرتات، سبرديلات، هادشي كامل غير كماليات. اما الحاجة الاساسية في الدخول المدرسي فهي القراية. بيني وبينكم راه غير الوالدة كتفرج. القراية هي الاستثمار الحقيقي، هي اللي غادي تبني الشخصية ديالك به، هي اللي غادي تفتح لك ابواب المستقبل. ايوا لبس مزيان، تهلا في راسك، ولكن ما تنساش اللباس كيزيدك الثقة والقرايه هي اللي كتزيد القيمة. خلينا نعرف في ال comments واش انت كتفضل ال jean ال boyfriend ولا سروال الكارغو. تهلاو في راسكم وموعدنا فيديو جاي. تهلاو.